الله عليك، وليت بحال مول الشمندية. ايه تبارك الله، ونتمنى ان شاء الله يطلع هذا الشيء. المقرة عندنا صغيرة داكشي كاين. وغادي نشاوروا على المجمر ديال المجمر بطريقة سهلة وزوينه. وناس خاينه منها نطيبوا الشفنجان. وفرحه لي الشتا، والله يفرح كل واحد يعني تيمشي في الحديد، يمشي في الجو، يجي في ندير وليداتو والعائلة ديالو. وهانيا كنتمنى لكم تكونوا على خير وبخير، صحة جيدة باش ما تمنيتو الصلاة لينا وليكم. مرحبا بكم معنا طريقه جديدة اليوم سهلة بزاف بزاف. ها هي بالكم غادي فيه تبارك الله بحال هكا. غادي من غادي طاب غادي نحطها فيها الطبسيل باش ما كتسقط كيشد الزيت هنا، وعاود نديرو ان شاء الله في الشبكة وغيطلع زوين بزاف وزوين. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ هانيين صحيحه، بغيتكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. واش ما تمنيتو طول العمر ليكم ولوليداتكم والعائلة ديالكم. نهار جديد وفيديو جديد، وتفرح لكم بالصحة وبهنا ان شاء الله وطول العمر. صراحة الله واخا نهضر انا في الفيديو وما سمحوا لي بزاف بزاف، اليوم انا لقيت تصوري وتشارك معكم في اللي قسم الله وبنت خوتي المتابعين العزاز الغاليين. ونتمنى هذا الفيديو يكون خفيف وطريف على قلوبكم وقلوبنا يا رب الجميع. ومرحبا بكم معنا في الشمال الجديد. وعندنا احتفال تنحتفلوا بالشتاء، الا صبت عندنا الشتاء في البادية كنديروا امان مسمان، اما تبارك الله الشفن الوالدة يطيب في الشفنج ها هو، وغنديروا معاه واحد البراد تاع تاي والشيبه في الدار عند حبيبه. مرحبا بكم معايا. مرحبا بكم معنا. جبتوا لي تبارك الله غنية الوالدة هذه. مزيانه. عاود غادي خاص واحد عندي بغيت كلشي غادي تركب حتى حاجة بغات غادي حتى حاجة، يعني من البادية ما عندناش غادي يعني خاص غتاكل الحبيب الكبيرة وهذيك المقاده غتاكلها حبيبه ياك الوالدة. هي كلشي زين الحمد لله. والله الله يخلينا الوالدين اللي ما عندهمش الله يرحمهم، اللي عندهم الله يطول الله كلها زينة. الله توحشتكم شحال هادي ما بقيتش ندوز في الفيديوهات، غير كنصور عاختكم كبيرة هي تدوز. ايوا راس حبيبه، السلام عليكم. يا على الشنجه خالتي الشنجه. ايوا اختي والله يا رجلي جابوني وصافي. دونك الجيد وما قدامه الشفنجه ها هو الزبدة ها الخبز، ها الخبز يدخل على المجمر غيدير غيجي والو. كي دايرة وحده معوجة وحده مسرحه وغاده. شو الشنجه عند الكبيرة كي دايرة. هذا بقى تسرع على الشنجه قدام صافي. شوفي الشنج كي جا. مرحبا بك نعيمه. صبقت لنا الشنج قبل السبت، غدا عاد نمشي ناكل الشنجه. ياك ايوا عاد غدا نمشي للسوق كيف. فرحان كاين الشتا الحمد لله. احسن نهار. الخبز يسخن على المجمر كيما غيتقرمل غيطلع زوين. اللهم لك الحمد. واش غادي الحمد لله على الشتيوه. ها هو الكويس عنده الرز، ها هو الكبير، ها هي ها هي لاله حبيبه، ها انت مرحبا بك، ها مرحبا بك في دارك. يلا ها يا هذا النهار عندنا نهار كبير اليوم وفرحانين بزاف، الله يكبر الفرحان لكل واحد يا رب. الحمد لله على الزين هذا. بنادم كيجري على الخبز في الشتاء ولا في الصهد ولا في البرد ولا جيب المروة. الحمد لله اللهم لك الحمد. انا عندي عندي مع مروه انا نخبز بحال الخبز عندي يا صافي تسناني. ها هي دي الله يلعب بها. كي جاكم الشفنجه يلاه قولوا. على مزيان. ايوا تبارك الله مع البرد ديالو راه زوين، طريقته سهلة. مع البرد عاد المدغوصه. حبيبي اش كنتي؟ ويلي على عاد المدغوصه. البرد هذا ما عندنا ما ذاقنا بلنا حاجة. ما ذاق زوين. يوك هاك يوك. العيب ولا السلعة بقى دير كلشي. مع البرد ما تحسي بشي مذاق. انا شفت مع البرد خليني على المذوق. وبابا كيمشي راسو بازك بالشتا وكلشي مع الجهة المذاق. هو مسكين حاس شو كيجي. يعني عارف شنو باش غيهبط ما يتسقطش. باش عارف الخبز ناكلو بارد. هو يجي. ملي ما كنكونوش كنخدمو بحال هكا ما كان. انا عارفه رانا خرجت المغرب ولا قاعدين ناكل الخبز. مساكن اللي كيحسوا بالخبز وعارفين باش كيجيبوه الدميره يا سيدي حاطه معينة تتعرى تسخن مع سقف المجمر ديال الكاسكروط. غنبقى ياكلوا الربيعه من حديده. شوف بزاف جاعوا بزاف بزاف. المعيز ولا الغنم ما كتبغيش داك البال تيكون فيه التبن غليظ، كيكون التبن المحتت هو اللي كيصلح للغنم والمعيز. المعيزات تبارك الله الربيع مع غسالة تبارك الله الشتا، الله يعطينا الشتا على قد نفع يا ربي لينا وليكم والجميع. تبارك الله كبيرة تبارك الله، هي لابسه كبو ديال الشتا ومخارجه تسرح المعيز رجيلاتهم، الا بقاو معاها في الزريبه اللهم الانسان تيخرج بحال هكا شوية. انت المعيزه تبارك الله خرجناهم من الصباح، دابا عاد خرجناهم بحال هكا غادي ياكلوا شوية. الحمد لله غيطلقوا رجليهم و شوف تبارك الله دابا هاد الحملة حبيبه كلها غادا تولي ربيع. شوفي تبارك الله دابا كله غيولي ربيع هنايا في هاد الصيف، ولكن راه الحملة جاية من هاد الجهة من فوق. الله يعطينا الشتا على قد من يفرحوا الحباب وفرحوا القلوب، والله يفرح كل واحد ويتمنى شي حاجة الله يحققها ليه يا ربي. وتبارك الله بصراحة الله اي حاجة نشاركوها معكم، والشتا نعمه مع عبد الله، الله يعطينا الشتا على قد نبع علينا وليكم والجميع من يفرحوا الحباب والكسابه والفلاحه. هادشي اللي بغينا في هادشي هذا. تبارك الله زوين بحال ما كنا ملي كتكون الشتا كنكونوا فرحانين. ما عندهاش الوراق مضلن تحتها هكايا ومقابلين هاد المعيزات والحمد لله، واخا ياكلوا عاد ساعة ولا ساعتين كافياهم في الوقت ديالهم بحال ما كانوا ندخلوهم. والحمد لله هذا فاش خلانا الله كنحمدوا الله نشكروا اللهم وليك الحمد. كنطلقوا رجلينا معاهم وكيسرحوا حتى هما رجليهم معاهم. المهم تيحركها الريح والشتا تصب والريح تيحرك كيطيح الماء تبارك الله. كلشي مزيان الحمد لله. صاد ديال الشتا عند الزينات والحمد لله. اللهم لك الحمد. الله وشكرنا عليه اللهم لك الحمد. الوالدة ما تخاف لا تزلق لا حتى حاجة، غادا العصا في الليد وغادا تتسرى في المزرعة تبارك الله. تبارك الله عجبتني الشتا وفرحتني بها. شوف تبارك الله الحسن كيفاش هي كتكون الشتا خفيفة كلا خرجتي ماشي مشكل، كون الشتا كثيرة ما تزعميش وتخرجي صراحة الله. الوالدة كوعه بقات بحال ما هاد الحملة هادي تبقى ناسقه بها الكريمات. دابا هاد الحملة راه ماشي كتجي من الساقي ولا من الواد، مع عندنا الجبال ملي كطيح تبارك الله كتجي في هذيك الحدوره كتهبط direct، تهبط عندنا هنا الجنان تمشي لواحد القادوس عند الساقيه. وجات معاك السرحه يا الوالدة الكابوط والمعيز. وانا اش غادي قالك جري عليا نجري عليك مع المعيزات. في هذا الوقت خاصك الكسيبه توقفي معاها بزاف بزاف، تعلفيها وتوكليها وتبرديها وتكون حتى هي دافيه في الكرش ديالها. ماشي حنا عندنا ناكلو دافيين ومغطيين وهما كسبناهم نضيعوهم، لا ما خصناش نضيعوهم، خصنا نوقفوا معاهم مزيان وبزاف كاع. المعيز ما كانش ياكلوا الربيع، كانت ياكلوا غير الطارفه والشوك. ملي جاعوا مساكن وكرموا عاد بقات ياكلوا الربيع. ها مرعاها دابا الربيع حال ما حداهم تبارك الله ياكلوا ويوردوا. ايوا انت تبارك الله لا جات الشتا درقي في الصدر ولا تحت الكرمة، ما الكرمة ولا الله. لا دخلت تحت هذيك الصدره ما يقيسنيش الماء، هاد تحت هذيك الصدره راه بينيه حيت هذيك عامرة بيبولبينه من الفوق زوينة في المساحة ديالها. دخلت المعزه بغاتشي بحال الوالدة. غدا وانا نبقى تابعك. قولي تبعين تنشدها باش يزرق نبقى انا ما عراك هنا ما جا ما يهزني. جيبي وتعالي عودي بحالنا. والله الارض شبعات ما بقاش هذا الضياع قبالتكم تبارك الله. رحنا لهاد الشتا هادي الله يفرح القلوب ويفرح الحباب واللي يتمنى شي حاجة الله يحققها ليه. وتبارك الله اختكم الكبيرة هي تبارك الله صراحة المعيزات في هاد الشتا هادي والحمد لله، نحمد الله نشكروا على هاد الشتا. المهم كلشي فرح بيها وكلشي فرحان صغير وكبير كلشي تعرفي تصفري ها تبارك الله عليك. دابا زعما كانت غادي نتبعهم الا كان الغيث والظلاي غنلقاهم الحكومة الدار. المعزه توعرتنا ليه ما جا ما يخرجها من هذيك الطاية. المعزه توعرتنا الوالدة لهي. وما عرفتش كاين ما عرفت. الله يفرح الحباب ويفرح القلوب والله يسمح لنا من الوالدين اللي ما عندهمش الله يرحم ويطول في العمر ديالهم. واش داكشي المعيز جايبه معيز ومخليه ولا الاخرين؟ جايبه شي ومخليه شي. الاخرين غادي يمشيو يدخلوا ليا الجنان، غادي نسلك نتبعهم حتى للدار باش ما وصلوا لدارهم اصلا. ها الوليد سادن علينا الباب من داخله مزيانه باش ما يدخلش ياكل الكرمات. واش خافتي؟ يعني الا جاو على ظهرهم ما كان واحد غيروهم. انت هما جايين تجري وانت جاية تجري، شتي السرحه شحال واعرة. درتي الرياضة بعدا. ايوا.